شو الموضوع؟ شو هدول؟ بكرة الساعة 5 كونوا جاهزين. ما عاد فيني أعيش مع وحدة بتكذب علي وهي عم تطلع بعيوني. عمو يوسف، عارف مو هون؟ لا. عم اتصل بأمكم بس ما عم ترد. شو؟ عارف، لازم نروح فورا. عم تقول هيك لحتى روح من هون، مزبوط؟ غالب، غالب وقف. يا رب ما يكون صاير مع بنتي شيء. امرأة، بترجاك لا تروح. يوميا 6:45 المساء على MTV.